أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. لن تنالوا البر حتى
إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله للعالمين.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات تصدون عن سبيل الله من آمن من آمن تبغون عوجا من آمن تبغون عوجا وأنتم شهداء
كيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ
العظيم.